صلوا على محمد يا أيها الذين صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن أمير المؤمنين وأولاده المعصومين حجج الله صلى الله عليهم أجمعين. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على حي على خير العمل حي على خير العمل. الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر برحمتك يا أرحم الراحمين. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات الفاتحة مع الصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.